سلام البنات، صحة فطوركم، تصوموا ان شاء الله بالصحة والهنا. انا شوي مريضه كما على بالكم، الضرسه ما تتحزم غير في رمضان. بديت لكم هنيا درت ال flan تاعي fraise ودرت بيتزا، هذه العجينة اللي نعتها لكم، ميني بيتزا تاعي وجدتها. هذه هي اسمها، حطيتها مملحه تبدي بها مع الشوربة هكا، ودرت لوبيا جريني، جات بنينه تهبل البنات باللحم، وكيما على بالكم سلطة. ودرت مثلا تحلية، درت بريوش، اجا واحد البريوش البنات ما عندي ما نقول لكم، تقدروا تقولوا عليه بريستيج، تقدروا تحطوه هكا تحمروا به وجوهكم. اني بديتها لكم بالاحمر المرة هذيا. ها هي الطاولة تاعي المتواضعة. نتمنى تعملوا لي j'aime واشتراك وتدعوا لي اني بالشفاء، ويعني جميع المؤمنين ان شاء الله ربي يشفي كل مريض. وسلام.